اتوقع اللي فايز من الكويت والبحرين هو. إيه، هو اللي فايز بكره هو اللي يعني. بس انت لمن تتمنى؟ لا ما إيه، لا تحرج يا كابتن علي، خلي العراق وبس. العراق لا. لا مو قصدي. طلعوا. إيه، لا، ليش طلع العراق باعتقادك؟ اسباب خروج المنتخب العراقي؟ اسباب كثيرة والله، ما نحب نتطرق لها بصراحة، بس يعني هسه نركز ان شاء الله، احب اللاعبين ان شاء الله يركزون على في تصفيات كاس العالم، وان شاء الله خلي 27 يعوضون ان شاء الله. ان شاء الله. توقعاتك للعراق في تصفيات كاس العالم؟ ان شاء الله سيتحقق ايضا، يعني والدك رحمه الله عليه يعني سجل هدف في كاس العالم. كانت انه يتاهل العراق الى كاس العالم. في البطولة الماضية، المونديال الماضي ما تأهل العراق. إن شاء الله هذه المرة يعني زادت على المقاعد إلى 8 مقاعد. إن شاء الله اللاعبين قدها، وهسه احنا ترى بمركز يبيح لنا إنه نتأهل، إن شاء الله نتأهل. هسه احنا مركز ثاني، وإن شاء الله مونديال 26 يكون به العراق إن شاء الله بإذن الله تعالى. شو تشجع عالميا فيصل؟ نادي؟ إيه؟ ريال مدريد. مدريدي. ها؟ إيه. منو لاعبك المفضل؟ ميسي اكيد. صح. لا بس هو بالبداية شجع ميسي، شجع برشلونة. هو يحب ميسي. يحب ميسي. بس.